السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى لكم تكونوا على خير وبخير. كاين اللي دخل الوطن، كاين اللي خرج الوطن. ندير معكم واحد الخبيزه معمره هذا الشغل ديال البسطيله. عندي هنا الدجاج مقطع صغيور، فليفله، قرعه محكوكه، بصله حجم ديال ثلاثة ديال البصلات متوسطين، جوج فلفلات حمر كبار، جوج فلفلات مخلطين ملونين، الزيتون، عجين على شكل ديال المسمن، الزبدة فاش نشحر. دابا الحشوه ها هي طابت، انا زدت عليها الشعرية الشينوا والزيتون، وغادي نخلطها مزيان ونحطها تبرد داك الساعة ونعمر بها الشعرية الصينية والزيتون مقطع. دابا هو العجين ديالي، من بعد غادي تستوى على شكل ديال المسمن، وهذاك الساعة نديرو له التعميره. هما دابا داك الخبيزات ديالي درتهم على شكل مسمن، نخليهم يترخاو شوية. الحشوه هي هذه التعميره ديالهم، الشعرية الصينية، الدجاج، فلافل، القرعة، بصله، عطريه، كيجيو روعه. نتمنى تجربوهم. لا انا هما الخبيزات ديالي طابو، جاو محمرين زوينين فتيين. كنتمنى نال الاعجاب ديالكم. الكوتي ديالي كنشاركو معكم، مرحبا بكم معايا. كنتمنى خوتي خواتاتي هادشي نال الاعجاب ديالكم، والله يحفظكم والله يخليكم ليا les amis ديالي كلهم اللي خارج الوطن داخل الوطن. كنتمنى لكم التوفيق والسعادة، ومع السلامة خوتي، الى فيديو اخر ان شاء الله يا ربي.